خلص يا مارا. شد خليش ميه تنزل تحت، خليش ميه تنزل تحت. ما هنا من اول الفصل هنا مستوى قلب على اليمادي. الراحه دي الاحمر دي فوق المستوى ده كله يرمي كده. يلا ما هو دي جايبه مستوى هنا اليمادي كده ب100. يا ابني دي عشان الفصل بتاع المحطه. طب يلا. بالراحة يا بوتا، ما تعفرش يالا، ما تعفرش، بالراحة. خلاص ماشي. المحطة غفلتنا يا عم محمود، والمحطة غفلتنا. بطارية ضعيفة. نهار اسود. الوحش اللي هناك ده عامل ازاي؟ راجل تخين قوي. بقول لك راجل تخين قوي جاي تبع الحمايه المدنيه، تبع الشرطه. تخين موت، شايل انبوبه الاكسجين على ظهره ومش عامل زي عامل زي الوحش.
غاز. الدخان بقى عامل ازاي؟ انتهى الاختبار. مقاطيع قاعدين عاملين ازاي؟